غير ما عندكم منتخب. ونزيد لكم معلومة خوتنا، المنتخب المغربي راه في المركز الرابع اذا جازوا المنتخب المغربي. راك ما سمعتنيش برك، راك ما سمعتنيش، قلت. في المركز الثاني بلاصة انغولا، والمنتخب الجزائري في المركز لكم لياس، ونزيد اليوم نقطع لكم لياس. واش راكم تستناو؟ تستناو تبون يروح ويجي رئيس يخدمكم؟ والله ما تشوفوه. هذا مش راجل تاع اختك، هذا راهو رئيس الجمهوريه. من حقنا نسالوا وين راه تبون، اين هو رئيس الجمهورية تبون؟ انا كي نسقسي على راجل اختك ولا نسقسي على راجل عمتك نقول لك وين راه، قول لي واش دخلك. بصح كي نقول وين راه الرئيس ما تقولش واش دخلك، هي وين راه الرئيس. الاول في ال groupe تاعو، نقدروا نطيحوا في quart de finale مع المنتخب المغربي، واذا طحنا معكم باينة بلي حنبهدلوكم، باينة بلي عندنا مستوى عليكم بزاف. انا شفنا زوج مقابلات تاع المنتخب الوطني الجزائري وزوج مقابلات تاع المنتخب المغربي، هاربين عليكم بزاف. الماط. الكترة ما خدامش في الموسيقى، انا راه كنسمعك. ما مربياش انا. عندك بنتي الحق. عندي خليزيات ودنيا. عندك الحق. تهضر معايا. انا ما مربياش، عندك الحق. نقولها لك. ويني مع اللي خلقني. عندك الحق. الانسان كيهضر معاك ندير les yeux ونحضر راسي. عندك ما الحق. نجاوبوش. نهارك مبروك عمي. ديال الله. كلشي ديال كلشي ديال الله. البلاصة. النازلات الماشقات والبلوغ النابعات الشافقات يحذرن فاح يوم مات، عقدنا العزم أن تحيا الجزائر، فاشهدوا فاشهدوا فاشهدوا. بديت انه انا نعيش في بلاد يعرفوا على شمال افريقيا فقط المغرب. فانا نمشي ال restaurant، شاي مغربي، كسكسي مغربي، حمام مغربي. يا جماعة صليوا على النبي الصلاة والسلام. انا توجعني كيف حد يجي يقول لك عندكم في المغرب. non، ما عندناش في المغرب، احنا توانسة. لكم لياس، ونزيد اليوم نقطع لكم لياس. واش راكم تستناو؟ تستناو تبون يروح ويجي رئيس يخدمكم؟ والله ما تشوفوه. هاي نحلف، انا قلت لكم قطعت لكم ابليس يطمع في الجنة، والمروكي ما يطمعش انه الجزائر تفتح له الحدود. وتنحي له الفيزا ويقولوا له راحت هذيك منامه. وكانت حقرني قلت لكم نهار الحشر، نهار الحشر في القيامة كي يعود ربي يحجر فينا امم المروك احنا حداده بيناتنا. خلاص خلاص، قضي الامر الذي فيه تستفيد. هذا رئيس، هذا مش راجل اختك، هذا مش راجل تاع اختك، هذا راهو رئيس الجمهوريه. من حقنا نسالوا وين راه تبون، اين هو رئيس الجمهورية تبون؟ انا كي نسقسي على راجل اختك ولا نسقسي على راجل عمتك نقول لك وين راه، قول لي واش دخلك. بصح كي نقول وين راه الرئيس ما تقولش واش دخلك، هي وين راه الرئيس. عادي انا وياه حنا بنا لا طلع طاه. تبعتي ولا تبعتي؟ احنا بعنا وجاه. انا قلت زعما يروحوا فينا يشرفونا فينا والله غير البارح اقسم بالله يا اخو غير قنطت، والله غير قنطت، زعفت زعفت زعفت. قلت شو l'équipe A عندهم Coupe d'Afrique هكذا، وقلت المحليين ما عندهمش. في الشان هنايا راحوا finale خسروا مع السنغال، وهذه قلت ما يروحوا finale ما يخسروا في بينالتي، ما كاش مستوى ضعيف خويا. مباشرة أو ليس سهاما، لماذا توجه انتقادا واضحا لمجيد بوغرة ولا تقول بأن هذه مشكلتنا بأننا راك ما سمعتنيش برك، راك ما سمعتنيش، قلت. لم نتأهل منذ زمان؟ هذا ما يقوله البعض، بطولتك بطولة ضعيفة منذ زمان، لماذا مجيد بوغرة هو فقط من يتحمل هذه النتيجة؟